مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم. احنا معكم من الجديد في حصتنا الجديدة. تحياتي الجميع في خاطر الناس اللي حبونا وتساءلوا علينا من القلب للقلب داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، وصافي خرجوا على كل شيء. القضية الإخوان في هذا الفيديو مبلبلة. مبروك على حميد المهداوي، راه غادي يربح وهبي. الاخوان القضية عند حكومة اخنوش راه غادية في الكواليس. الاخوان كيف ما كنقول لكم، هذا الشيء ما كيبشرش بالخير الحكومة، ومزيان داكشي اللي بغينا حتى حنا باش نادم يكون واقع. الاخوان كيف ما كنقول لكم قبل غادي ندخلوا في الموضوع، اللايكات للفيديو باش ما يتهدفش من طرف اليوتيوب. اللي ما مشتركش الاخوان في القناة يحاول يفعل الجرس، يشترك في القناة وعطوا partage للفيديو باش يوصل الاخوان. حنا الفيديوهات بغيناهم يوصلوا باش الميساجات يبقاو ديما يوصلوا، تتبان هاد الحكومة على الحقيقة ديالها. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم، حميد المهلاوي هو اللي كيهضر في هذا الشيء، ما كاينش اللي كيخرج يعاونو ولا شي حاجة، بانه هو ما كاين على الخوافه، ما كاينش اللي كيخرج يطامن ولا مثلا يعاون ولا. الاخوان كيف ما كنقول لكم، الرد طلب سقوط وهبي من حكومة اخنوش بالفور، من هاد الحكومات اللي كيديروا هاد المحاميين وهاد الشيء هذا. ولكن فرشوا حميد المهداوي، شرشمو، ضرب له كل شيء في الزيرو، كاع الخطات اللي كان غادي بيهم وهو وهبي ضربو في الزيرو. وشوف اش تيقول عليه بن كيران، عبد الله بن كيران، قال لك الوزير ديال اخر الزمان. الاخوان كيف ما كنقول لكم، هذا الشيء هذا راه ما كيبشرش بالخير. نهاية عفوا القضية الاخوان كيف ما كنقول لكم غادية في الكواليس، ولكن هاد الحكومة راه سرها بحال ما هكا نيت باش تقاد عند بينا هو جات الحقيقة باش تفضحوا على حقيقتهم. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم، يعني بصفة عامة هادشي اللي هو واقع عبر التواصل الاجتماعي. حميد المهداوي تيقول انا ما نترددش في هادشي هذا، وكيبقى يفضح فيهم بواحد بواحد. عزيز خنوش ما قبلش هادشي اللي وقع، بان هو القضية عنده حماضت في هادشي. راه بان هو الاخوان هذيك حكومة، والوزير ماشي ساهل باش وزير العدل يبدا يتعاطى عبر التواصل الاجتماعي. متبعين المهداوي، المهداوي اخرج علو، ولا الوزير كيخرج كيهضر تيقول لك حقه انا راه هو اللي عيط ليا المهداوي اللي دار معايا اتصال مكالمات هاتفيه، ولكن فاش باغي يرفع الشكاية، يعني خاصو الدلائل وخاصين الشهود في هذا الشيء. قال لي راه هضر معايا مكالمات هاتفيه، قال لي عطينا التسجيل ديال هذا الشيء وعطينا النمرة اللي كنتي كدوي معاه بها. ولكن الاخوان هذا الشيء هذا ما منه والو، وهبي غير كيخوي الماء في الرملة كيف ما كنقولوا، كيخوي الماء كتشربوا الرملة. هادشي اللي وقع لهاد الوزير ديال اخر الزمان كيف ما قال عبد الله بن كيران. المهم حنا واحد القضية اللي حنا باغيين نوصلوا ليها، هاد الحكومة هذه سرها التشرشين باش غنهضروا في الواقع، ما كيستاهلوش. فهمتوا بانه هادشي اللي داروا مع الشعب المغربي يعني زعف عليهم كاع، عليهم الشعب المغربي كامل زعف عليهم. باش نهضروا حنا في الواقع بدون استثناء في هاد الشيء هذا، واه بطبيعة الحال. المهم كيف ما كنقول لكم، يعني عزيزه خنوش ما بغاش هاد الشيء يكون، وبغى يعني هو علاش ما بغاش هاد الشيء يكون؟ حيت هو ما بغاش شي حاجة غتكون عليه. راه قريب يكون السقوط ديال عزيزه خنوش على الخوت، راه قريب، راه ما بقالو والو، شي حاجة قليله وغيقوموا ليه بالسقوط ديالو من الحكومة بالمرة، وهاد الحكومة غيتشتت العلاش غوفواغ مشات. المهم هاد الفضائح وهاد المشاكل اللي هي كلها دارو، راه السويرتي يولي يطلع، سويرتي مشى صافي. المهم هاد الافعال اللي قام بهم وهبي عبد اللطيف وهبي، هاد المشاكل يعني على مليار، المليار الاخوان منين جا المليار؟ ديال الشعب المليار. ولكن حميد المهداوي فضح وهبي بهاد المشاكل كاملة اللي هي داير. يعني. ولكن من بدا كيتعاطى هو في الفيديوهات عبر التواصل الاجتماعي مع حميد المهداوي، هنا فين طاحت القيمة ديال الوزير، مشى فيها بالمرة بصفة عامة بهذا الشيء اللي خرج دار. والمهداوي من شافو كيتعاطى معاه، المهداوي ما حبس، زاد كيعطي باش الاخر ما يتوقفش. هنا داروا الفيديوهات بم عبر التواصل الاجتماعي، الاخوان كلشي عرف شنو كاين، ولا كلشي كيتفرج في الوزير كيقول او اش هادشي. القضية الاخوان ولات غادية في الكواليس. حميد المهداوي ما عندوش مشكل، راه صحفي هذاك، عنده بطاقة ديال صحفي، ماشي عنده الرخصة ديال باش صحفي، ما عندوش المشكل، ما خايفش. ولكن دابا هذا افرشو تفريشه ديال، يعني لاش غادي نقول لكم، عزيز أخنوش كيرد بقوة على هذا، تيقول له اش دخلك كاع تهضر معاه، هادي دير قانون ديالك، دير هادي، ماشي بزاف ديال الحوايج. المهم قالها له، قال له انت هذا الشيء اللي درتي بحال ما وزير ما تلعبه، ما مثقفش، ما بزاف الحوايج، واخا قاري ما مثقفش، ما واعيش، ما فاهم والو. نهضروا في الواقع بنادم، حيت بانه كاين قانون، كاين سميتو، ماشي كاين هذا الشيء باش كيتفك، كاين باش، ولكن هذه الفضيحة ديال هذا يعني بانه كنقولوا حنا داك المال مني كيولي ديال الحرام، راه كاين شي واحد النهار اللي كيبان البلان ديالو، لانه كيتفضح داكشي كيبان، وراه هكا وقع دابا لهاد الوزير. المهم كيف ما كنقول لكم، هما طلبوا بسقوط منه من المحكمة، من حكومة أخنوش، يعني خصو يخرج منها بالفور. الاخوان القضية راه باقا معلقه، الملفات راه مازال ما غيتسدوش، الملفات باقيين في عادة النهضر، باقي هادشي مازال ما يتسد منه حتى شي حاجة. والقضية الاخوان راه صافي ولات غادية في الخسران نيشان. المهداوي البارح غير كيخرج بواحد الفيديو، كاين بعض الاخوان تيقول لك اعتقال حميد المهداوي، المهداوي ما شدو حتى شي واحد، المهداوي راه باقي. البارح خرج بواحد الفيديو راه حطو نيت على وهبي نيت في هاد المشاكل اللي هي كيدير فيها هادشي بصفة عامة اللي هو واقع عبر التواصل الاجتماعي. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم، يعني بصفة عامة شنو كيبان لكم في النظر ديالكم، واش وهبي غادي يربح بهاد القضية؟ الاخوان ما غاديش يربح، وهبي مشى فيها بصفة عامة بسبب هاد المشاكل اللي هي طرات وجرات، بانه هو هادشي اللي غادي به راه صافي غادي في خسران احمدي. صافي الحكومة الاخوان بدا كيضربها الخلا بانه الاخوان كيف ما كنقول لكم، يعني حميد المهداوي هو كيستعد العوين اللي خصو يعاونو في هاد المجرمين هادو، حيت بانه حميد المهداوي هو اللي كيتكلف، هو اللي كيتكلم في هاد الموضوع فقط. شي حد اخر اللي كيدوي راه ما كاينش شي واحد اخر اللي كيعاون ولا كيدوي مع اللي كيدوي في هاد الحكومة هادي، ولا كيعاون باش ممكن العوين خاص يكون. ولكن الاخوان حنا بغينا partage في الفيديو باش يوصل لواحد العدد كبير، باش الاخوان ال message ديالنا يكون واضح ويكون باين، ومرحبا بالجميع. المهم كيف ما كنقول لكم، يعني بصفة عامة الشكاية اللي دار وهبي بحميد المهداوي باقا في عده النظر، ما منها والو، ما كاينش الدليل اللي كيتبت اللي غيشد المهداوي، من هذا كيتعاطى وهذا كيتعاطى، فهمتي؟ هذاك صحفي وهذاك ماشي صحفي، هذاك وزير ما خاصوش يخرج يهضر عبر التواصل الاجتماعي، ما خاصوش يخرج يتكلم، حيت بانه هو انت كوزير يعني ما عندكش العلاقة، يعني باش غادي مثلا غادي يجيب داك شي واحد عبر التواصل الاجتماعي وغادي تبدا انت كتهضر معاه. وحميد المهداوي باش خرج بهذا الشيء عنده الدليل، يعني وهبي اللي مشى فيها بانه كاين الدليل في هذا الشيء هذا، ماشي يكون ما كان لا دليل لا والو. واه ممكن شكون اللي غادي يربح هذا الشيء، غادي يربحو وهبي، ولكن مني كاين الدليل صافي صيفط وهبي الخلانيشان. المهم كيف ما كنقول لكم، يعني بصفة عامة يعني والتفاصيل وهذا الشيء اللي هو واقع يعني بصفة عامة عبر التواصل الاجتماعي. انا باش غادي نهضر معاكم ونقول لكم يعني المهداوي راه غادي يربح وهبي، حيت علاش جبر عليه الدليل باش خرج كيهضر، يعني فضحو فضيحة. وهبي ولا كيبرم في راسو، ما بقاش عرف اشنو خصو يدير في هاد الفضيحة اللي وقعت، باش غيسترها الله اعلم. القضية عنده صافي حماضت، القضية ولات عنده غادية في الكواليس، بان هو هذا الشيء هذا صعيب. دابا تفهمتوا، صعيب الحال، ووهبي ما كيظنش هاد المشاكل الاخوان غادا توقع له، ولكن صافي فضحوا المهداوي، خرج عليه يعني بخرجه اللي صافي صيفطتو الكواليس. باش كتعرفوا حكومة خنوش جات الاخر وجات معزوزه، ولكن غتمشي مدلوله. شتي ما جات في الاول يعني بالعز ديالها، ولكن غادا تخرج مدلوله، كيف ما داروا مع الشعب المغربي، كيف ما ضيعوا الشعب المغربي، وكيف ما غلاو عليه، وكيف ما كان الحال. هاد المشاكل كلها اللي طرات، وهاد الغلاوات وهاد الزيادات وهاد الشيء، غادا تمشي الحكومة مدلوله ومرغوب فيها. الاخوان كيف ما كنقول لكم يعني بصفة عامة، كاين بعض الاخوان كيتساءلوا تيقول لك اودي واش حميد المهداوي واش اعتقلوه؟ راه ما اعتقلوش حميد المهداوي، ما كاينش اللي غادي يعتقلو. راه البارح دار واحد الفيديو، راه ما معتقلش، راه كاين. المهم كيف ما كنقول لكم يعني هو عنده الدلائل باش كيهضر حميد المهداوي، راه ما ساهلش. الاخوان اللي ما كيعرفوش حميد المهداوي مزيان، حميد المهداوي راه ملف كبير، شخصية وقاري وواعي وعارف شنو كيدير، راه ما غيصور منه هذا الوزير والو. راه الوزير اللي غيمشي فيها ماشي حميد المهداوي. راه بعض الاخوان مشاو غالطين في هذه القضية هذه. واش عرفتوا شكون اللي غيمشي فيها؟ راه ماشي حميد المهداوي، راه الوزير اللي من حكومة خنوش هو اللي غادي يمشي فيها. المهم كيف ما كنقول لكم يعني بصفة عامة، واش عزيزه خنوش كيبان لكم فرحان بهذا الشيء اللي وقع؟ عزيزه خنوش كيدمر، وداك الشيء اللي بغينا حنا. تحياتي للجميع، مع السلامة للجميع الاخوان، شكرا لمن تابعنا من البداية حتى النهاية. تحياتي للجميع، مع السلامة الجميع، امسية سعيدة.